سلام حبيباتي، عاودت رجعت لكم très bon plan. راحت نزور الفيروزي، جاية في البيار، اللي معروفة ب les trucs بزاف بزاف نحبوهم حنا les femmes ونستعملوهم في les douches نتاعنا et tout. نبداو ب les gommages corporels اللي عندها، naturels وبزاف هايلين. عندها هادوما تاني les poudres de bain، عندها les sels de bain، عندها تاني les baumes de bain، عندها كاع les senteurs، عندها كامل les modèles اللي حبيتو، هي اللي تخدمهم. عجبتني بزاف خدمتها، magnifique. même كي تدخلوا la boutique نتاعها تحسوا بواحد النقاء، تحسوا بواحد الراحة النفسيه، تشموا واحد الريحة بزاف بزاف. عجبني الحال. رحت لها في les derniers jours تاع رمضان وما قعدتش باش نوري لكم، قلت خلي كي يجوز العيد ن partager معاكم. شوفوا les baumes de bain تاعها شحال شابين يهبلوا، شابين يهبلوا. شوفوا كيفاش مخدومين، même الريحة تاعهم بزاف هايلة. tellement عندها بزاف les choix، تلفت لي حتى واش نخير واش ندي ليا والبنتي. تعرفوا تلفت لي parce que نشم حاجة ننسى حاجه، حبيت شغل نديهم كامل mais لا غالب تبحرت عندها، صح تبحرت. وتاني les sels de bain اللي ديت من عندها parce que نخدم بيهم انايا كي ندير les peelings les clientes تاعي، نخدم les sels de bain. même تاني كي نحب ندي دوش في جاكوزي ولا نخدم بيهم انايا كي ندير les peelings les clientes تاعي، نخدم les sels de bain. même تاني كي نحب ندي دوش في جاكوزي ولا نسحقو. ودوكا حبيت نهضر لكم على ال gommage corporel نتاعها. Les gommages تاعها عجبوني بزاف، وكي تجو عندها دير لكم ال test. مخدومين naturel، ينقوا لكم la peau تاعكم، يدير لكم الترطيب، ينحوا لكم la peau morte. même الريحة تاعهم بزاف بزاف هايلة. ديت ليا وديت même الصالون نخدم بهم تاني les gommages اللي يجيو يديروا عندي les peelings، ونقولها merci beaucoup، واصلي وعجبتينا بزاف. ودوك نطاقي لكم la page ديالها. بصحتك ماما، بصحتك، بصحتك الزين. دوكا شبعت، شوفي كي شبع، شوفي يهبل فيك. La famille، رحنا عند Rest House. C'est la deuxième fois ناكلو عندو، نروحو لعندو، و c'est la troisième fois ناكلو من ماكلتو، parce que خطرا دالي la livraison للدار. يبيع des plats تاع لبنان، هما spécialité تاعهم لبنان. جايين في شراقه كيما شفتو. جيت مع ماما نتعشى ولادي، ديت ليا مشاوي. حطوا لنا تاني مقبلات هذوك باينين، حطوا لماما تاني فلافل. نجوى كانت جيعانه بزاف، جابوا لها plat crispy اللي هي. ناجي دار حاله بالمشاوي، كلا برد قلبه. ناجي يحب يغنجق وحده ويحب ياكل وحده، دار حاله حاله، mais بصحته. حاجة اللي تعجبني فيه يحب ياكل، الله يبارك، ياكل كلش الحمد لله، ما خرجتش النجوى. وتاني ما شبعتش parce que المشاوي تاعهم بزاف بنان، زدت ديت ليا لحم خروف. Voilà، دوك نحط لكم la page ديالو. نشكر بزاف resto Rest House على الاستضافه، على الماكله، على النظافه، على كل حاجه. Resto familial و calme، ماكلتهم نقية الله يبارك، وعندهم ال calme و bien. عندهم deux côtés، côté هدايا وعندهم côté واحد اخر ملهيه، وعندهم تيغاس البرا جاي en face résidence الجازي. مرحبا بكم عنده، ويدير la livraison. عنده تاني واحد المشوي، خطره بعث لي à emporter مشوي بالطبع والشان، اذا راكم شافيين. Voilà، يكون عندكم les événements، عندكم عرضه، تحبوا ما تقدروش تجوا عنده، يدير لكم la livraison واش كامل راكم حابين. كل عام وانت الخير يا ساكن القلب، كل عام وانت اللي بعيوني نظرها، أهديك في هالعيد باقى من الحب. لك تزدهي هالأرض يغلى بشرها. يا فرحة أعيادي ويا بسمة الكون، وصلك سعادة ينتثر لي عطرها. ممنون بوجودك وبرضاك ممنون، في شوفتك الأيام يضحك قدر. مازال تجيبوا لك. C'est un petit garçon bébé.